FM. الكلمة ليك. اليوم كي نجيو نشوفوا عندنا manque de liquidité كبير برشا اللي عدى ل 11000 مليار، وهي c'est une fonction exponentielle، فهمتني؟ اش معناتها؟ معناتها تمشي à deux sens الفوق، فهمتني؟ هل manque de liquidité هذايا منين جاء؟ تصور انت، فهمتني، معناتها le système، même le système formel، il est en train d'alimenter le système informel. انا اليوم نعطي بالتوريد العشوائي معناتها. اي، انا اليوم نجي سي نبيل نعطيك كريدي بمليون، نلقاك فهمتي 60% منه اللي صرفته ماك الكريدي هذاك مشى في l'informel. مش معناتها je suis en train d'alimenter ولا فهمتي d'encourager à consommer معناها. bien sûr، علاش؟ خاطر ارخص، على خاطر ارخص وعلى خاطر فهمتي اللي à proximité par rapport الاخرين. c'est la concurrence déloyale par rapport aux produits معناتها formels. Cap FM. الكلمة ليك.